يتحدثون عن الطهارة والتقى وهم أبالسة العصور الأولى. وهم أساتذة الجريمة في الورى وأخالهم قد علموا قابيلا. هم قادة الإنقاذ أرباب اللحى جاءوا وصحبوا الغراب دليلا. ركبوا على السرج الوسير وأسرعوا باسم الشريعة يبتغون وصولا. ما أنقذوا السودان بل دفعوا به صوب الهلاك وأقعدوه عليلا ما قدموه، وإنما هبطوا به تحت الحضيض وأردفوه نزولا. وضعوا أصابعهم على آذانهم واستكبروا واستمرأوا التنكيلة. ذبحوا السماحة والفضيلة بيننا، والعدل أمسى بينهم مقتولا. لم نلق بين صفوفهم من عادل، كلا ولا بين الشهود عدولا. اتخذوا المصاحف للمصالح حيلة حتى يكون ضمارهم مقبولا. في كل يوم يخرجون ببدعة والشعب يرغب إفكهم مذهولا. في كل يوم يخرجون ببدعة والشعب يرغب إفكهم مذهولا. كذب وغدر والخيانة منهج، ولركبهم سار الفجور خليلا. هوس وشعوذة ومسخ شأنهم، وحديث إفك جاوز المعقولة. نادوا بتعظيم الصلاة كأنها لم تبق عند المسلمين قبولا، وكأننا كنا مجوسا قبلهم أو عابدين مع الهنود عدولا. لم نعرف الإسلام قبل مجيئهم، كلا ولا بعث الإله رسولا. الله يحفظ دينه من كيدهم أبدا، وما كان الإله غفولا. جعلوا من الإعلام إفكا صارخا يستهدف التزييف والتجهيل. فالقطن في التلفاز بان مفرهدا، لكنه في الحقل كان ذبولا. والقمح يبدو سامقا متأنقا، والفول ما ليداعب القندولا. ظلوا يمنون بأبرك موسم، فأتى الحصاد فلم نجد محصول. وغدت مصانعنا كأشباح الدجى، وغدت بفضل المفسدين طلولا. ومصارف التطفيف أضحت موردا للملتحين وجنة ونخيلا. هي قسمة ضيظة ليصبح نهبها سهلا ويمسي طلعها مأكولا. قد قطعوا أوصال كل ولاية لتكون حكرا للولاة ظليلا. ما قسمت أبدا لصالح شعبنا، بل فصلت لذئابهم تفصيلا. فقيادة الإنقاذ نبت وافد لا ينتمون إلى البلاد فصيلا. قد صيروا التكبير والتهليل لا لله بل زيفا أباطيلا. والخطل والتهريج باسم الدين للدنيا مواويلا. أناشيدا ملفقة بلا طعم مخادعة معاليلا. وللإرهاب مدرسة وجامعة، وللتعذيب أطواخا مهاويلا. وللقرآن تقطيع وتفسير بما يبغو، وللأحكام تعديلا وتبديلا. وللمرسول تحريفا لسنته، وللإجماع تبخيسا وتقليلا. هم الفهم، هم الرسم، هم الوسم، ديار العلم مشمولة. فلا فنا ولا إبداع قد تركوا، ولا حلوا يراه الناس تجميلا. هم الكم، هم الكيف،
فبات الحق مصلوبا وليل الظلم مسدودا. نسبوا الى حرب الجنوب خرافه لو قالها ابليس بات قلولا. نسبوا الى حرب الجنوب خرافه لو قالها ابليس بات خيولا. زعموا بان الفيل كان يعينهم والقرد ظل جهاده مبذولا، فيفجر الالغام قبل وصولهم حتى يسهل زحفهم تسهيلا، وتحلق الاطيار فوق رؤوسهم وكذا الغمام يظلهم تظليلا، وتردد الاشجار رجع هتافهم وتسير خلف صفوفهم تشكيلا. هذه شمائلهم وتلك صفاتهم، هل نرتجي من هؤلاء جليلا؟ تالله تالله ما عرفوا الجهاد، تالله ما عرفوا الجهاد، وانما لبسوا الجهاد اساورا وحجوما. في الساحة الخضراء كان جهادهم في محفل كالزار، كان حفيلا رقص الكبار مع الصغار تهتفا، ونسوا الوقار وعاقروا المرزولا. جاءوا بشد كي يدافع عنه وبسدرات كي يدق قبولا. عجبي عجبي لكل مثقف متهالك يسعى الى حضن الطغاة عيولا، يرتاد من عرق الضمير ويرتمي فوق الموائد جائعا واكولا، او يرتدي ثوب الخيانة طائعا او خائفا متخاذلا وذليلا.